السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنتكلم النهارده عن العيش، فوائد العيش للطيور. يعني من الافضل ان احنا نخليه عيش ندشه كده، يعني ننشفه ونكسره وندشه كده سواء بايدينا او بنوديه مثلا المدشه. في مدشات بتبقى مخصصه كده تدش العيش، يعني بتعملي شكاره عيش او شكارتين وتوديها المدشه دي، والمدشه دي بتدش العيش بعد طبعا ما بتنشفيه وتكسريه لهم وتوديه المدشه تدشه. طيب العيش ده طبعا كلنا عارفين فوائد العيش، ان العيش بيكون مفيد جدا بالنسبه للطيور. مفيد من ناحيه التسمين، يعني بيسمن الطيور. العيش ده لو انت مثلا، احنا عارفين كلنا فوائد الخميره للطيور. طب انت مثلا لو ما بتحطش خميره لازم تحط عيش، يعني ايه؟ كده كده احنا عارفين ان العيش مفيد للطيور. طب لو انت مثلا ما بتحطش عيش يبقى لازم تحط خميره. طب لو بتحط عيش، يعني ايه؟ يفضل برضو ان انت تحط خميره، بس برضو لو استغنيت عنها الخميره برضو بتكون متوفره في الايه، في العيش. احنا عارفين طبعا ان العيش فيه خميره، والخميره فيها فيتامين ب. فيتامين ب ده اللي بيقوي العظام عند الطيور وبيعالج التهابات المفاصل. لو انت ما حطيتيش العيش، تحطي معلقه خميره على كل لتر ميه، دوبيها في الميه. طبعا كلنا عارفين فوائد الخميره، انها بتنظف البطن، بتقتل الديدان، بتعالج البكتيريا خصوصا في الصيف، بتعالج البرد والانفلونزا في الشتاء، بتقتل الديدان، تنظف البطن، بتخفض درجة الحرارة بالنسبة للطيور. يعني في ايام الحر الشديد انت بتحط لهم الخميرة. ماشي يا حبيبتي. طيب العيش المدشوش دون، في ناس مثلا لما بتيجي تعلف الطيور، طب بالنسبة للعيش ده، العيش ده بيعتبر اوفر حاجة ليكي، لان انت بتشتري الكيلو العيش ب2 جنيه ونص او ب3 جنيه، فطبعا دي ارخص حاجة، يعني ارخص من الردة، وكلنا طبعا عارفين ان الردة غالية. ارخص من الكزب غالي، ارخص من الفول، ارخص من الذرة، ارخص من الدشيشة، ارخص من كل الحاجات دي. يعني ايه؟ الدشة العيش بيكون رخيص بالنسبة للايه، للطيور. فمن الافضل بقى ان انت تجيب العيش دون، لانه هيوفر معاكي وبيزود كمية الاكل عندك. يعني اللي عندك طيور كتير وعايزة توفرهم في الاكل شوية، حاولي ان انت تجيبي عيش. ماشي يا حبيبتي. طب العيش ده له طريقتين في الاستخدام، ان انت ممكن تبليه في ميه، وبعد ما بتمليه في ميه كده بعدها بشويه هو بيشرب كميه الميه دي اللي اتبل فيها، وتلاقيه بينفش كده. في ناس بتمسكه بقى بتعصره بعد كده وبتحطه مثلا على الرده، على السرس، على الدشيشه، على كده، يعني بتحطه على على اكل الطيور. ماشي حبيبتي. طيب العيش دون عارفين طبعا ان هو بيسمن الطيور. طب انت ممكن يكون عندك مثلا طيور بتبيض، يعني ايه التسمين مش مهم بالنسبه ليهم؟ طبعا احنا عارفين ان التسمين مهم بالنسبه للبط، بالنسبه للفراخ الساسو، الفراخ البيضه، الحاجات دي، لكن التسمين ما بيبقاش مفيد جو بالنسبه بالنسبه للفراخ البياضه. فانت بتعملي معادله ليهم، ان انت مثلا بتحط لهم العيش الناشف ده الصبح، واخر النهار بتحط لهم وجبه علف بياض، لان احنا عارفين ان وجبه العلف البياض دي بيكون فيها نسبه بروتين 14%، يعني نسبه البروتين بتاعتها بتكون ضعيفه شويه. ماشي حبيبتي. العيش ده ما تحطيه مثلا الصبح للطيور وتحط عليه ذره، بيسمن البط على الاخر. يعني هو في التسمين كويس جدا، يعني العيش في التسمين حلو جامد يعني. طيب انت مثلا بتفكري مثلا، طب من الافيد ان انت تحطيه ناشف ولا تحطيه مبلول تبليه في الميه؟ يعني انا بالنسبه لي انا بفضل ان انا احطه ناشف، يعني انا بنشفه وادشه
وبحطه على ايه، على كمية حاجات كده مثلا، يعني بحط عليه شيشة، بحط عليه ردة، بحط عليه سرسة اللي هي القشرة بتاعت الرز دي. وبحطه مثلا للطيور. لما بيكون ناشف وياكلوه كده من غير ميه بيكون احسن لهم وافيد لهم. بيكون كميه كبيره. وما بياكلوا منه وهو ناشف كده بيملوا الحويصله بتاعتهم على الاخر، وبعد كده بيشرب ميه. لكن انت لو حطيتيه في ميه بيبقى العيش ده نصه ميه ونصه عيش. العيش ده بيكون حلو، بيزود وزنهم، حلو في التسمين. بس انا يعني انا بفضل ان انا احطه ناشف. لان بيملوا الحويصله بتاعتهم على الاخر، وبعد كده يروحوا يشربوا الايه، الميه. بعد ما يشبعوا خالص من العيش يروحوا يشربوا الميه، يروحوا يشربوا ميه. لكن انت لو حطيتيه لهم وهو مبلول، العيش ده بيبقى نصه ميه ونصه عيش، يعني ايه، ما بيشبعوش منه جو. فمن الافضل يا حبيبتي ان انت ايه تحط لهم ناشف. العيش ده بيكون مفيد جدا برضو بالنسبة للبط، البط البغال، البط الشرشيري، اي نوع من انواع البط. لان العيش فايدته ان هو بيسمن الطيور. لكن انت ما يكون عندك مثلا فراخ بياضة وعايز تعملوا معادلة ان في نفس الوقت تغذيهم وفي نفس الوقت يبيضهم، اديهم وجبة كده ووجبة كده. يعني اديلهم وجبة عيش الصبح، واخر النهار اديلهم وجبة العلف البياض، عشان ايه، نسبة البيض عندهم ما تقلش. لان احنا عارفين ان ايه، ان الفراخ البياضة انت بتبقى عاملاها مخصوص عشان البيض، مش عشان انها مثلا وزنها يتقل او كده. بيبقى الغرض منها كلها البيض، يعني الغرض منها كلها البيض. بتبقى انت مركزة على البيض، بتبقى انت مركزة فيها على البيض. يعني ايه، متركزيش برضو على العيش جوي، ركزي برضو على الايه، على العلف البياض. ماشي حبيبتي. يبقى انا دلوقتي قلت لك ان انا يعني ايه، كل واحد له وجهة نظر. في ناس بتحب ان هي تبله، وفي ناس بتحب ان هي تحطه ناشف. لكن انا بالنسبه لي انا بفضل احطه ناشف. وبحطه برضه على خلطه كمان للحمام، ان انا بعمل 50 كيلو عيش بدشهم، و25 كيلو رده، و25 كيلو اللي هي العليقه بتاعه الايه، الحمام. دي انا بعملها عندي للحمام. لكن للطيور بحط العيش على الدشيشه، على السرس، على الرده، العيش المدشوش، وبحطها للايه، للطيور ديكها، اللي هي البط الشرشير، البغال، الكلام ده، انواع الطيور الاخرى اللي عندي. مش حبيبتي، ودي كانت حلقتي معاكم. اتمنى ان انتم تكونوا استفدتوا منها. ما تنسونيش حبايبي بلايك حلو كده من ايديكم. لو لسه اول مره تخش قناتي، انزلي تحت هتلاقي مربع في كلمه اشتراك، اشتركي وفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد على قناتي. اتمنى حبايبي ان انتم تكونوا استفدتم من الحلقه، واتمنى ان احنا نتواصل في الخير على طول. عايزه الفيديو ده يوصل لاكبر عدد ممكن من اللايكات. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.